السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ معاكم احمد حمدي لتكنولوجيا المعلومات والشروحات التقنيه. النهارده ان شاء الله هنسطب مع بعض ويندوز 10 خطوه بخطوه، واليكم الشرح بعد الانترو.
وبكده نكون قد انتهينا من حلقة اليوم. لا تنسونا في الدعم بالشير والسبسكرايب واللايك. إلى أن ألقاكم في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.